البنات من قبيله وانايا باغا نوريكم لو بلا، ولكن ما قدرتش، كان فيه الموت الجوع ما صبرتش. المهم ملي تيكون فيه الجوع فين تلقاوني؟ فين علم تنجي عند لي ديبوشي، طبعا لي ديبوشي. الوغ هي اللي فاش يكون فيه داك الجوع الخايب. اليوم النهار كله جي غير مونجي حيت كنت مشغوله كسكسو وكلشي داكشي ما كليت والو. دابا عيطت لها قلت لها واش ديتو كيشكفتي البنات عند ديليس. شو كشكفتي سي ان ديليس. شوفوا الفرomage à l'intérieur طب بيان سور. هي ماشي غير توجدها القطيب. كل نهار شياكه بيسول تنابوتي. غنقدم لكم اليوم دي غاندوغا سبيسيال غاندوغا. اليوم لي غاندوغا اللي عندنا في لابوتيك كلهم غيتقدموا اليوم هما لا كوليكسيون 2021. الوغ بقاو معنا باش تشوفوا دي بيتيت ميرفاي بيسول تنابوتيك. نو زابي با ليلياتي الفنات، ليلياتي الغزالات، ليلياتي دياماندات. اليوم عندنا نيو كوليكشن باي سلطانه بوتيك. اليوم غادي نقدموا دي غاندوها، غنرجعوا لو ريتوال ديالنا كل نهار جديد، كل نهار اناقه. Alors زوينات ديالي دوزيام غاندوها ديالنا لو ستيل ديالها تيحمق اون سوا تتصطي لو كولفي. الاخرى سي ان كول باتو، هذا سي ان كولفي ان ستيل شوف سوري. الكات ديالها شوف سوري، الكفه ديالها تتحمق تري شيك تري كلاس تري زابيي. هادو ممكن نديروهم بيتشوير، ممكن نلبسوهم عراضه، ممكن يعني خارجين العشاء خارجين الغدا. المهم اللبسه ديالهم شيك نديرو معاهم الكفه ديالها تتحمق تري شيك تري كلاس تري زابيي. هادو ممكن نديروهم بيتشوير، ممكن نلبسوهم عراضه، ممكن يعني خارجين العشاء خارجين الغدا. المهم اللبسه ديالهم شيك نديرو معاهم. الوغ زوينات ديالي دوزيام غاندوها ديالنا لو ستيل ديالها تيحمق اون سوا تتصطي لو كولفي. الاخرى سي ان كول باتو، هذا سي ان كولفي ان ستيل شوف سوري. الكات ديالها شوف الفنات. كيف ما قلت لكم لا غاندوغا ديالنا ممكن نلبسوها بيتشوير، ممكن نلبسوها عشيه غدا عشاء خارجين حنا وصحاباتنا. ان بو ساك ولا ان بيل بوشيت كولور اوني. بيان سور تنختاروا وحده من لي كولور اللي كاينين في هاد لي موتيف، سوا هاد الفير بوتي، سوا لو بلو سيل، سوا لو بلون، و دي شوسور حتى هما انا درتهم بيستاش باسكو فيها البيستاش تجي تتحمق البيسا. دي زاكسيسوار حنا تنزيدو اناقه على لا بيس ديالنا. فوالا بقاو مع الكاتوك ديالها باش ندوزو لدوطخ موديل تيحمقوا بحالكم ليلياتي الغزالات. ليلياتي الفنات. الوغ فوالا لا غاندوغا ديالنا تتحمق في الغوز تتسطي اون سوا غزاله. هاد لي غاندوغا هادو بيان سور سي دي تاي ستاندار، كاينين منهم اللي تيكو تتلبسو
تلبسو هكا فغي كول باتو، سوا تدير فوالا يعني تدير كتيف وكتيف لا. كيف ما شفتوا البيسه ديالها جات تتحمق. شوفوا هادو ماتواج، هادو قصيصرين غير حتى لا يكونوا لو ستيل شوف سوري، وكاينين منهم اللي تيكونوا لو كولباتو. لو كولباتو يا تلبسوه كتفيه وكتف لا، يا تلبسوه كمسه يعني تلبسوه غير كولباتو، سوا تلبسوه هكا اللي ما بغاتش تعلي كتفها يعني تيجيو قصيصرين. فوالا كيف ما تشوفوا اللبسه ديالها غزاله والثوب حرير والثوب غزال في البيض والغوص تيحمق. بقاو معايا مع لياتي الفنان. الوغ نوفيل جينيراسيون دو غاندورا باي سلطانه بوتيك هي لي غاندورا دو فاس. ممكن تلبسوها على جوج جهات بحال اللي خديتو دو غاندورا، يعني لا غاندورا ممكن تلبسوها على هاد لافاس ارمس، اي ممكن تلبسوها على لافاس الاخرى الفي. فوالا يعني ممكن تلبسوها على دو فاس. انا ما درتش فيهم لي زيتيكيت باش تحولوهم كيف ما بغيتو. تلبسو على لافاس ديال ارمس ملبوسه على جوج جهات بقاو معنا من زابيطا، ولا تلبسو على لافاس ديال الفي يعني على لي دو فاس. انا غادي ندير لكم كاتواك بالارمس، وغادي لكم اوسي كاتواك بالالفي باش تشوفوا كيفاش تجي. Alors la Gandora de face ديالنا غزاله، une deuxième couleur en bleu تتحمق بلو روا تتسطي. alors la face الاولى كيف ما تشوفوا ارمس، ولا فاس الثانيه الفي بحال الاخرى غزاله لا غاندورا. انا غادي تشوفوا الكاتوك ديالها بالارمس، وغادي تشوفوه اوسي بالالفي لي زابيطا معايا. البنات ديالي للياتي الفنات ديرنيير غاندورا ديال اليوم تتحمق. شوفوا كي دايره نوار اي روج، سي غاندورا ارمس. كيف ما تشوفوا لو ستيل ارمس غزاله، كيشتوني بها في لو تيتوان، كنت بها في واحد لو ديني. الوغ لا غاندورا ارمس من القدام و لو ديريير حتى هو ارمس، جوجهم ارمس غير هادي لو دوفون une couleur ou le derrière une autre couleur. بقاو مع الكاتوك ديالها. هاد لي غاندورا سي دي تاي ستاندار، ما فيهمش لي تاي اونيك، ممكن تلبسهم من تريبل اكس ال حتى الاكس سمول، تيجيو غزالين في اللبسه ديالهم راقيه وغزاله سورتو. لا درنا معاهم دي اكسسوار زوينين. بقاو معنا مزال